السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الموقع ديالنا كولتور. هذا هو الجزء الرابع في هذا الدرس هذا ديال سيركل فريغوريفيك. هذا الجزء الرابع هو درس هو جزء مهم في هذا الدرس هذا. يكونوا علاقات مهمين. على بركة الله. عندنا كو ام كتساوي كي زيرو مقسومة على اش، على دلتا اش ايفابوراتور اللي هي شنو هي كو ام هي ديبيت ماس دو فلويد frigorigène en circulation باش بالكيلوغرام بار سكوند. كي زيرو اللي هي بويسونس فريغوريفيك. بويسونس فريغوريفيك اللي هي بالكيلووات. وعندنا هاد دلتا اش ايفابوراتور اللي هي فارياسيون دونتالبي entre ما بين la sortie et l'entrée de l'évaporateur. الوحدة ديالها بالكيلو جول بار كيلوغرام. هذه ديبيت ماس دو فلويد فريغوريفيك ان سيركولاسيون بالكيلوغرام بار سكوند. هذيك زيرو بويسونس فريغوريفيك كيلووات. هذا الفارياسيون دون انتالبي اونتر لا سورتي اي لونطري دو ليفابوراتور. شنو هذه منين كنجيبوها من الشيما اللي هي هذه ها ليفابوراتور ها لا سورتي اي لونطري. صافي من هنا هاد النقطه هادي كنديرو هبطوا الاسقاط هنا، كنهبطوا الاسقاط هنا، كنهبطوا هاد الاسقاط هنا، كنشوف هاد القيمه هادي كنقصوا من هاد القيمه هادي اللي هي H1 ناقص H6. صافي هذه هي دلتا في، هي التغير ما بين H1 و H6 يعني السورتي لونطري ديال ليفابوراتور. فهمنا هذه يعني عرفنا منين نجيبوها. عندنا العلاقه الثانيه اللي هي في هي فوليوم داسبير. هذه هي فوليوم داسبير هي في شنو كتساوي كو ام هي ديبيت ماس دو فلويد فريغوريجين فوا في هذه فوليوم ماسيك هكا كتكون الاشاره ديالها فوا حنا كنضربوها في 3600. علاش كنضربوها في 3600؟ انا غادي نقول لكم دابا علاش كنضربوها في 3600. عندنا فوليوم داسبير شنو كتساوي هي فوليوم دو فلويد aspiré compresseur بالمتر كوب بار اور. ها علاش درنا متر كوب بار اور؟ علاش؟ حيت هادي عندنا بالكيلوغرام بار سكوند.
كنضربوها في 3600 باش كردوها للساعة. عندنا كو ام اللي هي هذه، هي ديبيت ماس فلويد فريكوريجين en circulation باش circulation بالكيلوغرام بار سكوند. وهاد فوليوم ماسيك اللي هي في فوليوم ماسيك entre compresseur باش هذا سميتو متر كوب بار كيلوغرام. كتمشي الكيلوغرام مع الكيلوغرام كنحولوا السكون كنحولوها لاغ، كتبقى متر كوب بار اغ. فهمتوني؟ هاد فوليوم ماسيك اونتر الكومبريسور ملي كنجيبوها، غنوريكم ملي كنجيبوها. شوف معايا الشمعة هادي ملي كتكون في الشيما كتكون عندنا واحد الخطوطه دايره بحال هكا شويه، ماشي هذيك ديال ايزونتروبي بوحدها تكون هكا، هادي بشويه هكا هادوك هما. كتمشي كتلقى واحد القيمه هنايا ديال الفوليوم ماسيك، كتلقاو شي عدد مثلا 0.0048 دي سيمتر كوب بار كيلوغرام. كهادي كنضربها في 10 أس ناقص 6 باش كتولي لنا متر كوب. صافي. هنا من هادي هكا كنخرجوا هاد الفوليوم ماسيك. فهمنا؟ انا كنحاول نعطيكم الرموز ديالهم بالكتابه ديالهم، حيت شفت في التمارين بزاف ما كيعطوش هادو، كيعطيو غير الكتابه. اذا لما كنتيش عارفهم بالاسماء ديالهم يعني التمرين يجيك صعيب. يعني من الاحسن تحفظهم بالاسماء ديالهم بالرموز، حتى مزيان كيف كتستافد وصافي. عندنا تي شنو كتساوي؟ بي ديالاش بيكا على بي زيرو، اللي هي كنقولوا حنايا بي ديال غوفولمون علاش على بي ديال اسبير، واخا اللي هي بي ديال هوت بريسيون على بي باس بريسيون. شنو هي؟ صافي. يعني عرفنا هاد التي هادي. عندنا روندومون فولومتري، شنو كتساوي؟ 1 ناقص 0.05 تي. هكا هذه كتكون ثابته، روندومون 1 ناقص 0.005 في تي اللي هي هذه اللي هي كتساوي 1 ناقص 0.05 مضروبه في بيكا على بي ا. صافي. عندنا هاد الغوندومون فولومتري شنو كتساوي؟ اللي هي هذه غوندومون، كنحاول نكتبهم لكم باش تكونوا حافظينهم. غوندومون فولومتريك بدون وحده. ديك القيمه اللي كتخرج لنا 0.56 هكاك 0.56 كردوها 56%. فهمتيني؟ عندنا تي اللي هي هذه، هاد التي هي هذه اللي كنسميوها حنا تو كومبريسور، دو كومبريسور بريسيون. دابا مازال عندنا علاقه واحده اخرى اللي هي فوليوم بالايي. شنو كتساوي؟ فوليوم اسبير المقسومه على الغوندومون فولومتريك. هاد العلاقه هادي يمكننا نحسبوا الغوندومون اللي هي نقولوا حنايا هي غوندومون فولومتريك. شنو كتساوي؟ اللي هي فوليوم اسبير على فوليوم بالاي. ولا يمكن نحسبوا فوليوم بالاي. المهم حنايا دابا في هاد الحاله هادي نعرفوا فوليوم بالاي اللي هي فوليوم بالاي شنو كيساوي؟ هي
volume de fluide, volume de fluide balayé par le compresseur, بالمتر كوب par heure، متر كوب par heure. عندنا فوليوم داسبير، كنعاود نكتبهم باش تحفظوهم، تعاودو تحفظوهم. هي فوليوم دو فلويد، كاينش مشكل حفظتيهم، علاش؟ حيت كتولي عاقل عليهم، كتولي تستعملهم من بعد. وحتى لا حطوا لك تمرين ما حاطين فيه الرموز، حاطين فيهم الاسماء، كتعرفهم، تعرف القيم ديالهم. لو كومبريسور حتى هي بالمتر كوب بار اور. روندومون، عندنا روندومون فولومتريك اللي هي روندومون فولومتريك بدون وحده، القيمه اللي كتخرج كنضربها في المية باش كنقولوها كتساوي في المية. روندومون فولومتريك. متريك الحالة هادي قلبوا الصفحة، هانتوما قلبوا الصفحة باش نكملو التمارين ديالنا. التمارين ديالنا عندنا البويسونس، بويسونس تيوريك هي هادي، ها هي بي. كاين اللي كيكتبها بي هكايا، كاين اللي كيدير لها بي ديال تي اش كومبريسور اللي هي سي بي، شنو كتساوي كو ام دلتا اش سي بي اللي هي فارياسيون ديال الكمبريسور. دابا انا باش كنكتب لكم هكا باش تفهموا منين كيجيو. يعني هاد بي تي اش سي بي اللي هي بويسونس، اللي هي بويسونس تhéorique de compresseur en كيلووات. راه بالكيلووات، بالكيلووات. هاد كو ام تعرفنا عليها بزاف، هي دي بيت ماس دو فلويد. هادي كيلوغرام بار سكوند. هاد عندنا دلتا اش سي بي شنو كتساوي، اللي هي فارياسيون entre ما بين la sortie et l'entrée de compresseur. باش بالكيلو جول بار كيلوغرام. هاد الفارياسيون دو انتالبي اونتر لا سورتي اي لونطري اللي هي هادي، ها الكمبريسور هو هذا، ها السورتي الكمبريسور. يعني كنهبط القيمه، كنشوف القيمه ديالي هنايا شحال كتساوي، كنشوف القيمه ديالي هنايا شحال كتساوي، كندير هاد القيمه الكبيره ناقص القيمه الصغيره، هذاك هو، هذيك هي فارياسيون دو انتالبي اونتر لا سورتي اي اونطري دو كومبريسور بالكيلو جول بار كيلوغرام. ما تنساوش الوحدات راه مهمين. نكملو زعما نعطيكم قيمه ما كيديروش في التمارين، ما كيديروهاش في اكثر قليل فاش كيعطوها في الدروس. نكتبها لكم دابا اللي هي بي سي، هادي قليل فين كيعطيوها، هي كو ام دلتا اش سي دي. دابا وليتو كتعرفوهم. هادي بويسونس، هادي بي سي دي
اللي هي بويسونس ريجيتي. يعني شنو معناتها بويسونس ريجيتي اون كومبريسور؟ يعني هذيك الطاقه اللي ترفضات من الكومبريسور. هكا المعنى ديالها، اللي هي الكوندونسور. الطاقه اللي ترفضات في الكوندونسور حتى هي بالكيلووات. ديبيت ماس هاد كيو ام شرحناها بزاف بالكيلوغرام بار سكوند. هاد دلتا اش سي دي اللي هي كذلك هي فارياسيون de l'enthalpie entre l'entrée et la sortie ديال الكوندونسور. اللي هي حتى هي بالكيلو جول بار كيلوغرام. باش كنعرفوا هاد سميتو ها الكوندونسور هو هذا كامل، كيبدا من هنايا، كيبدا من السورتي ديال الكمبريسور حتى لهنايا. كنديروا اش 2 القيمه الكبيره كنهبطوا القيمه ديالها هنايا، يعني اش 2 ناقص اش 5. اش 5 اللي هي اش 6 بحال حتى نفس القيمه، كيتلاقاو في نفس القيمه. اش 2 ناقص اش 6. دابا نمشيو للكوب. كوب شنو كتساوي بويسونس فريغوريفيك على اش؟ على بي تي اش سي بي اللي هي بويسونس تيوريك دو كومبريسور، اللي هي هادي. صافي، هادو راه تعرفنا عليهم مزيان، فيهم مزيان. هاد الكوب هي كوفيسيون دو بيرفورمانس فريغوريفيك، هي كنقولوا معامل الاول التبريد ولا هكايا. عندنا هذا بالكيلووات، يعني كوب بلا وحده كيبقى الوحده ديالو هكا. عندنا كوفيسيون كارنو هكا. كوفيسيون كارنو شنو كتساوي؟ اللي كتساوي طومبيراتور د ليفابوراسيون، الى تيتا زيرو، طومبيراتور د ليفابوراسيون على ياش؟ على تي طومبيراتور د الكلفن ناقص تي زيرو. فهاد الحاله هادي بحال هكا كانت عندنا الطومبيراتور ديال مثلا نعطيك مثال هنايا. مثلا كانت عندنا الطومبيراتور ديال ليفابوراسيون عندنا هي 35 دوغري. اشنو خصني ندير؟ يعني باش نحولها لهنايا راه كندير تي زيرو، تي الطومبيراتور اللي كتساوي 35 زائد 273.15، وكنحسب القيمه اللي كتخرج لي هنايا كنحطها هنا. كذلك الطومبيراتور ديال الكوندونساسيون، مثلا كتساوي ليا 40. كندير تيكا اللي كتساوي 40 زائد 273.15، القيمه اللي خرجت لي كنحطها هنا، وكندير العلاقه ديال سميتو كتخرج العدد اللي خرج لي كيبقى صافي. هاد بقى لنا الغوندومون. ها هي الغوندومون شنو كتساوي؟ اللي هي كوب على كوب كارنو اللي هي هادي مقسومه على هادي. الغوندومون هادي غوندومون كتسمى غوندومون انستالاسيون، اللي هي غوندومون انستالاسيون هادي النهائيه. هنا كنقولوا حنا ما ساليناش، ولكن سالينا هذا الجزء هذا اللي هو مازالنا علاقات واحده اخرين متعلقين بطريقه واحده اخرى. هذا الجزء هذا كيهضر على السيلندر اللي هو سي كتساوي السيلندر كيساوي بي دي او كاري على 4
فوا ال فوا ان فوا ان. اوكي. هنا عندنا هاد السي هادي اللي هي السيلندر، نعرفو كل وحده السيلندر، هذا كل وحده نعطيوها هادي بسنتيمتر كيوب. دي اللي هو اليساج ديال دو سيلندر، اللي هو بالمليمتر. اكثريه كيعطيوه بالمليمتر، ولكن نتايا اكثريه دي كيعطيوه بالمليمتر، ولكن انت خصك تحولو للسنتيمتر ياك، حتى اكثريه الناس كيتقولبوا. غنسالي هاد سميتو، نشرح لكم عند كورس دو بيستون. حتى هو بالمليمتر، اكثريه كيعطيوه بالمليمتر، عطاوه بالسنتيمتر مزيان. نومبر دو سيلندر، هاد نومبر دو سيلندر اكثريه. شوف اي قيمه شفتيها، شوف القيمه، شوف الوحده ديالو باش تعرف، باش تمشي تحسب. هنا عندنا هاد السيلندر عندنا بسنتيمتر كيوب، اليساج عطاوه لنا بالمليمتر. اذا خصنا نحولوه للسنتيمتر، غادي نحولوه للسنتيمتر، يعني دي كتولي سنتيمتر او كاري فوا سنتيمتر كيوب. ها هو توازنات العلاقه، فهمتوني؟ يعني كنتمنى تفهموا هاد سميتو. ديما اي قيمه سيروا الوحدات ديالها، وكونوا دابا راك عطيكم الوحدات باش تحفظوهم، باش ما يعطيكم التمارين ما تدخلوش في هاد المسائل هذه. عندنا موراها في فوليوم بالاي اللي هو سيلندر فوا ان. صافي. دابا شتي دابا هنايا عندنا هذا السنتيمتر، هذا بالسنتيمتر، وهذه بالسنتيمتر. يعني شنو هي سنتيمتر كيوب، هي سنتيمتر او كاري. صافي. يعني باش حنا سنتيمتر او كاري، اذا باش سنتيمتر او كاري باش نحولوا سنتيمتر كيوب، اذا خصنا مازال خصنا نضربوها في 10 اس ناقص 3 باش ما ننساوش، باش تولي سنتيمتر كيوب. اوكي. خصنا ما نساوهاش. سمحوا لي على الوطا، ولكن راني انتبهت لها. هذه بسنتيمتر، يعني بحال حولناها السنتيمتر، هذه حولناها السنتيمتر. السنتيمتر هي سنتيمتر او كاري، باش نحولها سنتيمتر كيوب كنضربو في 10 اس ناقص 3. عندنا هاد فوليوم بالايي، نكملو. فوليوم بالايي يعني سي في ان. عندنا هاد في بي اللي هي فوليوم بالايي، هذه بالمتر كيوب بار اور. رحنا تطرقنا عليها في الحلقة المقبل اللي دازت. سي اللي هو سيلندر اون سنتيمتر كيوب. عندنا حنايا هاد فوليوم بالايي كنشوفوها، نتوما كتشوفوه بمتر كيوب بار اور. عندنا هاد السيلندر بسنتيمتر كيوب. اذا باش نحولوا هاد المتر كيوب، باش السنتيمتر كيوب باش نحولوها للمتر كيوب، نضربو في 10 اس ناقص 3. هيا ب 10 اس ناقص 3، ب 10 اس ناقص 6، يعني من سنتيمتر كيوب للمتر كيوب 10 اس ناقص 6. عندنا هاد ان اللي كتساوي فيتاس دو روتاسيون. روتاسيون الوحده ديالها تور بار مينوت. هنا كنشوفوا حنا عندنا هاد ان، عندنا هاد فوليوم بالاي متر كيوب بار اور. عالجنا القضيه ديال المتر كيوب، عندنا الاور هنا مينوت، يعني باش نحولوها، باش نضربوها من المينوت نحولوها للاور، شنو غادي نديرو؟ نضربو في 60. احنا وزننا القضيه. صافي، وزناها. دابا فهمتوا علاش منين كيجيو هاد الوسائل. حيت اكثريه كيعطيوهم العلاقات، كاين الناس كيمشيو يحسبوا نيشان، ولا كيعطيو علاقات كيعطيوهم بهادو، يعني كيعرفوش منين كيجيبوهم. كذلك عندنا سيلندر اوتيل اللي هو بي دي او كاري على 4 فوا كورس اوتيل. هذه كورس اوتيل فوا ان فوا 10 اس ناقص 3، اللي هو سي او شنو كتساوي، اللي هي سيلندر اوتيل
سنتيمتر كيوب، وهذا دي اللي هي كتساوي اليساج اوتيل مليمتر. هادي سي او كورس اوتيل مليمتر. وهادي ان نومبر دو سيلندر. باش انا قلت لكم قبيلات خصكم ضروري تحفظوهم وتحفظوا الاسماء ديالهم، حيت اكثر كتشوف العلاقه الرموز كيتشابهوا. يعني هنايا ما كيعطوش هاد السي او، ما كيعطوهمش هادو، كيعطوا هاد الكتابه هادي، كيعطوا القيمه ديالها يعني في الامتحانات وفي التمارين. يعني خصك تكون حافظ القيمه ديالهم، كتحرف وعارف الوحدات ديالهم. هنا عندنا هذا سي او سنتيمتر كيوب، هذا كنحولوه للسنتيمتر. كنضربو 10 أس ناقص 3 باش تولي لنا سنتيمتر كيوب. صافي. عندنا هنايا فوليوم اسبير اوغير اللي هي كتساوي سي او يعني سيلندر اوتيل فوا ان اللي هي عندي هنايا فوليوم اسبيري اللي هي بالمتر كوب بار اور. هادي سي او هو سيلندر سنتيمتر كوب. هذا السيلندر اوتيل سنتيمتر كوب. هذا ان فيتاس دو روتاسيون فيتاس دو روتاسيون تور بار مينوت. يعني هنايا هذا متر كوب بار اور، هادي بالسنتيمتر نضربو 10 أس ناقص 6، وهادي بار مينوت يعني باش نحولوها للساعة نضربو 60. ودابا بقى لنا علاقة وحدة اللي هي غوندومون. كتشوف اكثر كتشوف العلاقات بحال هكا، فوليوم د اسبير على فوليوم بالاهي اللي هي كتساوي الا حطينا كل علاقة، حطينا هادي فوليوم اسبير حطينا هنايا وحطينا هاديك هنايا، كتمشي كنضربو على هادو. شنو كيبقى كنضربو على هادو في 3 ضربات كتبقى لنا سي على سي او. صافي. بقى لنا سي على سي او على ال. هادي هنا كتبقى لنا سي او هنايا ال، سي او هنايا ال. علاش؟ حيت كان فوليوم د اسبير كنضربو هادي كامله عليها كتبقى لنا سي او فوليوم اكيد كتبقى لنا انت شوف معايا. هادي كنضربو على هادي كتبقى لنا سي او، فوليوم فالي كنضربو كتبقى لنا سي اللي هي سي. صافي هاكا هي هادي. صافي. دابا بقى لنا شي بزاف، بقى لنا واحد الحاجه وحده اللي الناس كيدخلوا فيها بزاف اللي هي فوليوم ماسيك. كيقول لك حسب لي ماس اسبير هكا كيقول لك خرج لي الماس اسبير. ملي كنجيبوها من هذوك فوليوم ماسيك اللي كتكون القيمه ديالها اللي هي اللي قلنا كنخرجوها من هنا. كتكون القيمه ديالها مثلا تكون كتساوي 0.078 متر كوب بار كيلوغرام. باش شنو كنحولوها ماس فوليميك اللي هي كتساوي 1 على 0.078 اللي تقدر تساوي دابا هنايا 12.82 كيلوغرام. كتقلب على المتر كوب. هنا ماس فوليميك. دابا نمشيو نشوفو الماس اسبير. اللي هي شنو كتساوي؟ ها الماس اسبير شنو كتساوي ماس فوليميك
فوليميك مضروبة فوليوم اسبير، فوليوم اسبير. صافي، يعني بحال كتقول كتمشي فوليوم مع فوليوم كتبقى ماس اسبير. فهمتي ولا فهمتينيش؟ يعني الفوليوم اسبير هي هادي كنخرجوا القيمه ديالها كتبقى كتساوي لنا هنا، كتساوي لنا ماس اسبير اللي هي الوحده ديالها كتولي كيلوغرام، كيلوغرام بار اور. علاش كيلوغرام بار اور؟ يعني حيت عندنا فوليوم اسبير شنو هي الوحده ديالو؟ متر كوب بار اور، وماس فوليوميك كتولي كيلوغرام بار متر كوب. يعني متر كوب مع المتر كوب كتمشي كتبقى كيلوغرام بار اور. اوكي، هاد العلاقه، هاد الجزء هذا مهم بزاف وكتحط في التمارين بزاف، وكنتمنى تفهموا، تكون فهمتي. حيت دابا هذا هو هادو التمارين ملي كتحطوا غير تحسب، يعني خصك تكون عارف علاقات تحطها وتحسب. يعني ما كتقولكش برا لي ولا شي حاجه، حيت ماشي كنقراو رياضيات ولا شي حاجه اخرى باش يقولك برا لي. يعني خصك تحفظ، ما عليك تحفظ غير العلاقات، تحفظهم بالاسماء ديالهم، تحفظهم بالوحدات ديالهم. يعني باش ترى حطوا ما يقدروش يحطوا، ولا حتى لو ما حطوش الرموز، يعني انت تكون عارف الاسماء وتكون حافظ الرموز ديالو. ان شاء الله يكون غير الخير. نتمنى تكون تفهمتوا هذا الدرس هذا. هذا هو النهايه ديال هذا الدرس هذا. غادي نتطرق لشي تمارين ان شاء الله غادي نصوبوهم ان شاء الله من بعد هذا الجزء هذا.